اش بان لك في 150 درهم في النهار؟ 3000 ريال في النهار، راه تبارك الله، هذيك انا راه نصرف على اربعة العائلات ولا خمسه. نعم يا اختي. هذه ويكون عندهم الولاد، كل عائلة غتكون فيها 12 واحد ولا حنا راه ثلاثه. دابا لا عطيناك انت المصروف، شحال يخصك في النهار باش تصرفي عليهم كاملين؟ 500 درهم، 500 درهم، 500 درهم. طب حد فيكم يكلمها بقى، بلاش انا اكلمها. كافيه؟ كافيان كافيان. على تقليدك. هو بالنسبة للمصروف راه تبارك الله ما شاء الله، انا راه 24000 ريال كنصرفها في الشهر. تبارك الله. في الشهر حنا خمسة د الناس. ملي كتخرجي كتلقاي شي اثمنه اللي juste غير طبيعيه، les sardines او ما يسمى بالسرديل، 30 درهم الكيلو. العدس 25 درهم الكيلو. كثر. العدس بوحدو. البيض شحال وصل؟ 34 ريال. قال لي 34 ريال البيضه. مطيشه ب 10 دراهم، donc باش دير بيض ومطيشه. حيت باش دير مقلة pour plusieurs personnes خاصك على الاقل واحد اربعة خمسة البيضات. Minimum. D'accord، وكيلو تاع مطيشه. حيت ملي كطيب كيمشي كاع الماء، d'accord؟ يعني entre كيلو تاع مطيشه، entre البيض، راه وصلنا facilement واحد 40 درهم، 45 درهم. باقي ما جبنا خبزها، ما جبنا المقبلات ديالها، ما جبنا مناضه ديالتها، ما كاينش مناضه، الماء ما خلصنا، البوطه ديالتها ما خلصنا، الضو ما خلصنا، حتى شي حاجة هاد الساعه. شاشنا مطيشه والبيض، زيت العود تاع ما هضرناش عليه، هضرنا على التومه ديالها، لا حتى حاجه. خلي هذاك. لا، زيت العود دابا ولا ولا لوكس. بحالو بحال داك l'huile de truffe. Huile de truffe. ولا فيه شي اثمنه رائعه. اوه، l'huile d'olive. 150 درهم، 150 درهم يطرو ديال الزيت. يمكنش غنصرفوا حنايا كاع 21000 ريال. بحال اليوم مثلا راه عامل 100 درهم ديال الخبز، 200 درهم ديال اللحم، 100 درهم ديال الخضره، 100 درهم ديال ال dessert، 500 درهم غتكفانا النهار. بلاتي بلاتي بلاتي، نحسبوها. 500 درهم في النهار قسموها على 21 غتعطينا 23 درهم فاصلة 80 الواحد. يا نهار ازرق. انا وسفيان اللي كنتحكموا، انا وسفيان اللي غنقولوا لكم اش غتاكلوا واش غتشربوا وقتاش غتنعسوا وقتاش غتفيقوا. بنشتغل عند اهاليكم احنا هنا. راه 21 شخص. الطلب الوحيد اننا نتفقوا كاملين على plat واحد. العرسه ديالنا التقضيه راه وصلات. لالا العروسة هاد العام تبدلوا فيها بزاف ديال الحاجات، وكلشي غادي يعيش في دار وحده، دايرين ليهم الكاميرات، كلشي كيتسمع وكلشي كيتسجل. نوضوا وغادي نتسامحوا مع بعضياتنا، ما نتسناوش واحد يجي عند واحد. العرسان ولاو مكلفين بكلشي وحتى المصروف، واش غادي يقدروا لهاد المسؤوليه؟ واش غيبغي كلشي هداكشي اللي غادي ن proposer ولا ما يبغيوش؟ 150 درهم، وهذا هو المصروف اليومي ديال كل اسره بوحدها، وانتم غتشوفوا مع بعضياتكم واش تبغيو تجمعوا هذاك المبلغ كامل وتقداو كاملين جماعه، ولا كل اسره بغات تصرف راسها بطريقة فرديه. اليوم بغيتكم تخيلوا معايا اذا كان اشهر couple في المغرب شارك لنا العروسه، وهو اللي عنده الساروت وهو اللي مكلف المصروف. داري. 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 عندك شي اوراق؟ وانت عندك شي انا وراق؟ ساكن فيها. وانا ساكنة معايا. ايوا هادو تخاصموا على الدار. بعيشك كبور هالعار. دابا الشعيبيه غادا تنوض عندنا الروينه في هاد الدار واللي عندنا بوط 16. ولا تكلفوا بالمصروف وبالطياب وبالكوزينه، شنو غادي يديروا؟ زعما غادي يتفقوا؟ محال. ملي غنكونوا مجموعين، يعني ما نتوما ما كتحكموا في حتى شي حاجه، انا وسفيان اللي كنتحكموا. مول الدار نبداو. لا لا، انا ماشي مول الدار، نتوما موالين الدار هاد الساعه. كاري لينا كاري لينا. انا وسفيان اللي كنقرروا اش غتاكلوا، وكل وحده وهي وراجلها داكشي اللي غيكون عندهم خاصهم يديروه. ما كاينش لا ما غنديرش، غدير داكشي ديال نص المدرسة. 10. تفيقوا مع 8 ونص، نعسوا مع 10 سفيان. صافي. هاد النقاش غادي نحبسوه لحقاش ما غاديش يسالي. النقاش مستمر بلا حل. المشكل اللي خلى هادشي يكبر هو النقاش ما تحلش دغيا، يعني بقى داكشي غادي وتيكبر تيكبر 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 حتى ولا الموضوع كبير ما بين الامهات الزوجات، ما بقاش غير بين الازواج بوحديتهم. دابا حاليا مور هاد غندوزو بزاف ديال les activités تابعنا هاد النهار. هاد الموضوع خصو يتسد دابا. اكثر من خمسة د السوايع ولا اربعة وحنا في النقاشات، بزاف النقاش. حاجة وحده واللي مهمة دابا، نشوف كلشي ضحك، كلشي فرحان، نشوفكم خوت، ما نشوفش المشاكل من بعد وكذا والغيار. ما كرهتش كاع المشاكل اللي دازوا دابا نساوهم كاملين، اللي عنده شي بيمحى يمسح المشاكل من دماغه، نبداو حياة جديده، نبداو سيمانه جديده، نوضوا. وغادي نتسامحوا مع بعضياتنا، ما نتسناوش واحد يجي عند واحد. واخا كاع تعانقوا واخا تسامحوا، مازال واحد شوية ديال الغيار. غنخليكم دابا على خير، تاكلوا على راحتكم ونتلاقاو غدا ان شاء الله. ليلة سعيدة.